السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنقدم جميع المصطلحات اللي كيحتاجها تلاميذ الاقتصاد أو طلبة الاقتصاد، سواء مدرسة أو كلية. مهم أي حاجة كتحتاجها في الاقتصاد، يعني أو تكوين مهني إلى غير ذلك. وبالخصوص تلاميذ الأولى والثانية بكالوريا علوم اقتصادية وعلوم التدبير المحاسباتي. مهم نبدأ على بركة الله. مهم خلي لي ابوني وفعل الجرس وخلي لي كومنتير ولايك. يلا نبداو. غنخدم جميع المصطلحات اللي كيحتاجوها تلاميذ او طلبة الاقتصاد. عندنا اول حاجه اقتصاد معروفه هو ايكونومي نقود معروفه هي لارجون. المهم غنبدا بداكشي ساهل وغدا كنصعب. العمله هي لا موني. الأجرة هي لو سالير. مقاولة هي لونتربريز. مهم نتا غتكون كتبع هاد الفيديو وخصك هادشي تكتبو باش تحفظو، باش حيت هادو كيحتاجوهم بزاف وهما اللي كيبقاو يتعاودوا. مقاول هي entrepreneur. شركة هي société. الثمن هو لو بري. الدين هو لو كريدي. قرض لو بري. الفائدة هي لانتيغي. استثمار هو l'investissement. أسهم les actions. سندات les obligations. بورصة la bourse. سعر الصرف هو le taux de change. السوق هو le marché. معروفة هذه le marché. سوق الصرف هو le marché de change. المهم انا كنقول وانت كتب في ورقه وخصك تعقل عليهم. السوق المالي هو le marché financier. الضرائب هي les impôts. المهم هادو راه تحتاجهم ديما كتخدم بهم في الكونطا في كاع الدروس ديال الايكونومي. هادو هما الكلمات. حيت كاين اللي كيقول لك انا ما عنديش مع الفرنسي ما نديرش ايكونومي. لا،
ليكونومي ديال الفرنسي ديال ليكونومي ما عندها حتى شي علاقه بداك الفرنسي الفرنسي ديك الكومونيكاسيون داكشي. الفرنسي ديال ليكونومي هي كلمات تتعرف كيفاش توظفهم، وهما من بيناتهم هاد المصطلحات: الرسوم، لي تاكس. الاستهلاك هي لا كونسوماسيون، لا كونسوماسيون. المستهلك هو لو كونسوماتور. هادو كلمات كيبقاو يتعاودوا ديما، المهم خاصك تعقل عليهم ولا تحفظهم، كتبهم وبقى تقراهم. الانتاج هو لا برودكسيون، ومن هنا لقدام غيكونوا دروس اخرين، غيكونوا الدروس كاملين ديال ليكونومي، خصوصا ديال الاولى والثانيه بكالوريا. وهاد القناه تخصصها ديال الباك ليبر بوحدها، كاينه واحد المدرسه كدير لي كور، اللي بغى يدير لي كور مرحبا بيه، اللي بغى يبقى متبعني في القناه مرحبا حتى هو. المهم مرحبا بكم كاملين. منتوج هو برودوي، منتج برودكتور، الانتاج هي لا برودكتيفيتي، العرض هو لوفر، طلب هو لا دوموند، البطالة هي لو شوماج، معروفة هذه. شوماج. التضخم هي لانفلاسيون. السيولة هي لا ليكيديتي. الاحتكار هو لو مونوبول. السلع هي لي بيان. الخدمات هي لي سيرفيس. البضاعة هي لا مارشانديز. الميزان هو لو بالانس. ميزان المدفوعات بالانس دو بايمون. بالانس ميزان تجاري هو بالانس كوميرسيال. الميزانية هي لو بيدجي. المهم نعاودو هادو. سعر الصرف هو الطو دو شانج. السوق هو لو مارشي. سوق الصرف هو لو مارشي دو شانج. السوق المالي هي لو مارشي فينانسيير. الضرائب هما لي زامبو. الرسوم هما لي تاكس. استهلاك لا كونسوماسيون. المستهلك هو الكونسوماتور. الانتاج لا برودكسيون. منتوج برودوي. منتج برودكتور. الانتاج هي لا برودكتيفيتي. العرض هو لوفر. الطلب هو لا دوموند. البطالة هو لو شوماج. التضخم هي لانفلاسيون. السيولة هي لا ليكيديتي. الاحتكار هو المونوبول. السلع هي لي بيان. الخدمات هي لي سيرفيس. البضاعة هي لا مارشانديز. الميزان هو لا بالانس. ميزان المدفوعات هو بالانس دو بايمون.
الميزان التجاري هو البالانس كوميرسيال. الميزانية هي لو بيدجي. مهم نكملو. وكتب معايا. ميزانية الدولة هي لو بيدجي دو ليتا. النمو ولا croissance. نمو اقتصادي croissance économique. قطاع وسيكتور قطاع خاص سيكتور بريفي قطاع عام سيكتور بيبليك. صناعية لاندستري. تجارة كوميرس. القدرة الشرائية هو لو بوفوار داشا. تصديرية l'importation l'exportation. الاستيراد هو l'importation. توفير هو l'épargne. محاسبة هي la comptabilité. المشتريات هي les achats. المبيعات هي les ventes. كملوا. مشروع هو le projet. تمويل هو financement. ربح هو le profit. bénéfice. خسارة هي perte. تأمين هي l'assurance. صندوق هي la caisse. مهم. مشروع هو le projet. التمويل هو finance. ربح هو le bénéfice. خسارة هي perte. تأمين هي l'assurance. صندوق هي la caisse. شيك هو le chèque. تحليل اقتصادي analyse économique. البنك المركزي هو la banque centrale. بنك دولي هو la banque mondiale.
ضريبة على القيمة المضافة هي لا taxe sur la valeur ajoutée. يعني هي TVA. المالية هي le financement هي la finance. الدخل هو le revenu. ضريبة الدخل هي taxe sur le revenu. كنكتبو هكا لا impôt sur le revenu. impôt sur le revenu هي ضريبة على الشركة هي impôt ضريبة على الشركة هي impôt sur la société. كنرمزو ليها ب ليس. الابتكار هي الانوفاسيون. المنافسة هي la concurrence. التطور هي développement. اقتصاد جزئي هي la microéconomie. اقتصاد كلي la macroéconomie. فاتورة هي la facture. ناتج داخلي للخام produit intérieur brut هي produit intérieur brut. الرمز ديالو هي PIB. خسائر هي dépense. نزيدو الناتج الخارجي الخام هي produit national brut. هو PNB.
المشروع هو لو بروجي، التمويل هو الفينانس، ربح بينيفيس، خسارة بيرت، تأمين لاسيورانس، صندوق لاكاس، لو شيك، تحليل اقتصادي اناليز ايكونوميك، البنك المركزي هو لا بنك سنترال، البنك الدولي لا بنك مونديال، لا تاكس سور لا الضريبة على القيمة المضافة هي لا تاكس سور لا فالور اجوتي، يعني التيفيا. المالية هي لو فينانس، الدخل ولو ريفوني، ضريبة الدخل impôt sur le revenu كنرمزو لها ب IR. الضريبة على الشركة هي impôt sur la société IS. ابتكار هي l'innovation، منافسة هي la concurrence، التطور هو الديفلوبمون، اقتصاد جزئي هو la microéconomie، اقتصاد كلي هو la macroéconomie، فاتورة هي la facture، الناتج الداخلي للخام هو produit intérieur brut، الديبونس الخسائر هي الديبونس، الناتج الخارجي للخام هي produit national brut كنرمزو لها ب PNB. درت واحد الغلط هنا في هاد التمويل، هي لو فينانسمون، المالية هي لو فينانسمون. فينانسمون فينانسمون. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم. الى عجبك دير ابوني واشترك في القناه، خلي واحد جيم ودير كومونتير تحفيزي. وغيكونوا ان شاء الله فيديوهات كتر، واللي بغى انني نلوح ليه هادشي PDF يخلي لي كومونتير ونصيفطو ليه PDF. والسلام عليكم.